الخير اخوتي، كي صبحتوا مزيانين؟ كي دايرين؟ طولت عليكم الغيبه، شنو كتعاودوا؟ مزيانين الحمد لله والشكر لله. انا مزيانه هاد الساعه، وكنت كان عندي ظروف عائلية ما قدرتش نسجل معكم، ودابا رجعت معكم من جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. نديرو مكرونه بالبروكولي وشوية ديال الكامبا. انا درت هنا شوية ديال البصيله كتشحر، هانتوما كتشوفوا، وغنزيد معاها واحد شوية ديال التويمه. نتوما هي تشحرت لي البصيله، نزيد معاها واحد شوية ديال التويمه باش نتوما كيبقى داك المذاق ديالها ان شاء الله الرحمن الرحيم. نديرها تحمر. وهنايا داير الماء كيغليان، الماء كيغلى باش نديرو المكرونه ان شاء الله. هانتوما خوتي دابا هنا غادي نزيدو ديك الكامبه اللي عندنا، القيمرو اللي عندنا كامل غنزيدوه هنايا. ها هو تبارك الله قيمرون. هانتوما عندنا حنا هاد القيمرون بحال الزرق، ولكن هو ملي كيطير كيولي حميمر، كيولي rose. ايوا كيدير اخواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب، كيدايرين؟ شنو كتعاودوا؟ مزيانين الحمد لله والشكر لله. عندي البنيته ديالي جات عندها الوليد دابا تبارك الله راه عنده عام، وانا كنقابلوا معاها وكنقابل معاها البنية. ايوا هذه هي الظروف اللي كانت عندي، ودابا انا رجعت معاكم ان شاء الله الرحمن الرحيم من جديد. غنبقى ندير معكم فيديو ديال الاكل، ديال الحلويات وكل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا هي غلات المكرونه، غلات المكرونه. نجيب واحد المقيس ان شاء الله، واحد المقيس ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتوما عندي الكوزينة باقي ما عاودتها ان شاء الله الرحمن الرحيم، ملي نعاودها نديرها معكم. هانتوما درت المكرونه كاملة. الاول درت شوية تاع الزيت ومليحه في هادي الزيت ومليحه. الزيت ومليحه، وانا حركها دابا. هانتوما انا نطلقها، طلقتها دابا مع البخار ما كيبان والو. ايوا خوتي شنو كتعاودوا؟ مزيانين؟ كيدوزتوا رمضان، كيدوزتوا العيد الكبير، كلشي مزيان والحمد لله والشكر لله. هذا العام كان عندي مقرر نمشي للعمرة والساعة ما كتبش. ايوا ان شاء الله عام اخر ان شاء الله، هذا العام نيت اللي داخل ان شاء الله الا كتب سيدي ربي نمشي للعمرة ان شاء الله الرحمن الرحيم، نعمرو ويكون خير ان شاء الله. الا بغينا داك المقام نمشيو ليه، كلنا بغينا نمشيو لداك المقام الصراحة، كل واحد والظروف ديالها. هانتوما شفتوا كي كيولي اللون ديالها. نتوما خوتي مع ديك البصيله وداك الشيء، هادي غنديرها بلا مطيشه، غنديرها بال crème fraîche، نزيدو معاها شوية ال crème fraîche وصافي. هانتوما خوتي دابا غنزيد داك البروكولي. عرفتوا الكامبه دغيا كطيب، نزيدو عليها البروكولي. هانتوما شوية البروكولي اللي عندي. هانتوما انا كندير وصفات ساهلين وفي متناول الجميع. الانسان واحد رويب عند الكامبه يدير مع شعيريه ولا اللي كان ولا بلاش كاع، يدير على الخضار. انا كتعجبني الخضار بزاف والله. الا البارح ما شهيتكم درت واحد الطويجين ديال سميتو ديال هذا ديال الحوت، ما شهيتكم فيه تبارك الله، جا غزال. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. والاقامة اللي غنديرو شوية ديال الزهر. عندي هنا المجير تاع الاقامة، هانتوما كتشوفوا عندي فيه كلشي. غنزيد ها هو الابزار ان شاء الله، غنديرو معلقه ديال الزهر، ندير واحد شوية ديال الزهر، ندير عين ميزاني. هانتوما صافي معلقه صغيرة ديال الابزار، ونزيد واحد شوية ديال الكركم، كيعجبني مع الكركم انا هذا الخرقوم، حتى هو واحد المعلقة صغيرة ديال الخرقوم. هانتوما. هانتوما خوتي. ايوا ونزيدو واحد شوية ديال السكينجبير، السكينجبير كيجي زوين مع هادشي. هانتوما شوية السكينجبير، عندي دوك الكريمات ديالها تسكتو صافي. ونزيدو شوية د المليحه، صافي ونحاول بحال هكا نحركو مزيان. هادشي تحت هذا داك البروكولي دغيا كيطيب تبارك الله. دابا من بعد ملي غتغلى المكرونه نزيد واحد المغرفه ديال الماء ديال المكرونه، تنزيدها هنايا، نزيدها مع هادشي باش يطيب مزيان. مغرفه عندي معلقين هنا نتوما كتشوفوا، معلقه واحد سميتو ديال الليمون كنديرو في المسكوته، كنطحنو كنديرو مع المسكوته، كنديرو حتى مع القهوة والله الا. هانتوما ديروا واحد المعلقة جوج باش يطيب داك البروكولي. هانتوما كيجي زوين هاد الماء ديال المكرونه اللي درتيه مع سميتو مع هادشي مع البروكولي داكشي. دابا ان شاء الله غنغطيه نغطيها ونخليها طيب. ودابا المكرونه هي كتسلق، وملي نبغي نخلطهم ان شاء الله نرجع معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى لكم ساعة سعيدة. السلام عليكم.